رافيا العامري، منسقة وطنية لبرنامج أوروبا المبدع في تونس. تونس كانت عندها فرصة بأنها تنتمي للبرنامج هذايا. البرنامج الفرعي ثقافة، البرنامج الفرعي ميديا، اللي خلى تونس انها تكون البلد العربي الوحيد الموجودة معناتها في برنامج أوروبا المبدع. كما قلت بكري، هو البرنامج يهدف لدعم التعاون الثقافي بين تونس والاتحاد الأوروبي. هكا un volet stratégique puisque je représente le ministère des Affaires culturelles. donc البرنامج هذايا كما قلنا بكري هو برنامج محدث بالأساس إلى البلدان المنتمية للاتحاد الأوروبي، لكن تونس كانت عندها فرصة بأنها تنتمي للبرنامج هذايا. سنة 2017 صحت البلاد التونسية دونك كونفونسيون ولا اتفاقية مع الاتحاد الأوروبي للانتماء لهذا البرنامج، وبهذا ولي تونس البلد العربي والبلد الإفريقي الوحيد المنتمي لهذا البرنامج. هنا عندي سؤال اللي هو نعرفوا أوروبا المبدعة معناتها خاص بالدول الأوروبية، شنية معناتها الشرط أو السبب اللي خلى تونس أنها تكون البلد العربي الوحيد الموجودة معناتها في برنامج أوروبا المبدع؟ هو كما تعرف اللي تونس من البلدان الشريكة للاتحاد الأوروبي، لكن الاكسبسيون اللي عطاوها لتونس من البلدان يعني هذه البلدان الشريكة مع الاتحاد الأوروبي جات سويت للثورة اللي قامت بها تونس، والزيارة أداها المرحوم البيجي قائد السبسي. دونك الاتحاد الأوروبي جاء من غاديكا حكاية هذايا أنه تونس تنتمي للبرنامج. دونك كما قلت تونس انتمت للبرنامج سنة 2017 بعد أن صحت الاتفاقية، ولكن المشاركة الأولى للزاكتور كولتوريل دونك تونيزيان كانت في 2018، وبهذا تونس تكون انتمت للإديسيون لا بروميير إديسيون نتاع البروغرام اللي هي تمدت من 2014 ل 2020، ولا دوزيام إديسيون اللي هي ليديسيون ان كور من 2021 ل 2027. البودجي نتاع لا بروميير إديسيون كان في حدود 1.46 مليار أورو. وبما أنه البرنامج نجح، الاتحاد ولا المفوضية الاتحاد الأوروبي رفعت في دونك البودجي هذايا اللي ميزانية البرنامج اللي تصل إلى 2.44 مليار أورو. الفرص والإمكانيات المتاحة في إطار أوروبا المبدعة هي تهم مجالات الإنتاجات الثقافية فقط، أو أنها تشمل مجالات أخرى كما الميديا والإنتاج السمعي البصري؟ وهل فما فرص مفتوحة الآن معناتها بإمكان الشباب التونسي أو الجمعيات أنهم أو الفنانين أنهم يشاركوا في الفرص هذه؟ بالطبع البرنامج هو متكون من 3 برامج فرعية: برنامج الفرعي ثقافة، البرنامج الفرعي ميديا، والبرنامج المشترك كما يسميوه ترانسيكتوريال بروجرام. دونك تونس في لا بروميير إديسيون كانت تشارك في لي 3 بروجرام، لكن في الدوزيام إديسيون تم تحديد المشاركة للبرنامج الأول اللي هو برنامج الفرعي ثقافة. البرنامج الفرعي ثقافة يهم معظم ديزون لي فيليير داندستري كولتوريل كرياتيف. فيه 3 برامج زادة فرعية: كوبيراسيون، فيه الكالتشر موفز يوروب. التوانسة قاعدين يشاركوا برشا في الكوبيراسيون، وكيف قاعدين زادة يشاركوا كما عطاتكم هيفا بكري لي زانديكاتور دونك بالنسبة للكالتشر موفز يوروب اللي هو يشجع على الموبيليتي دي زارتيست بصفة عامة. كما قلت بكري هو البرنامج يهدف لدعم التعاون الثقافي بين تونس والاتحاد الأوروبي، يدفع الصناعات الثقافية، يعزز لي فينانسمون اللي تقدمهم البلاد التونسية للصناعات الثقافية والإبداعية بصفة عامة، وكيف زاد يعزز الموبيليتي دي زارتيست اون جينيرال.